سلام، حيا ومرحبا بكم في مطبخ طعيم. فيديو اليوم مش عن الطبخ لكن على جهاز مهم جدا في المطبخ، غسالة الصحون اللي أنا أعتبرها يدي اليمين في المطبخ. بتبع روتين نظافة وعناية بالغسالة مرة في الشهر. من وقت ما اتبعت هذا النظام الغسالة بتأدي مهمتها على أكمل وجه. دائما رائحتها نظيفة وجميلة، والأواني بتخرج لامعة ونظيفة. وكمان في نهاية الفيديو بترك لكم صور للمنتجات الخاصة بغسالات الصحون الموجودة في الأسواق الألمانية. وبنصحكم نصيحة صغيرة على نوع غسالات يفضل أنكم ما تشتروش منه خالص. إذا حابين تستفيدوا الاستفادة الكاملة من الفيديو شاهدوه إلى النهاية. مش هتكلم على جميع الأزرار، لكن هتكلم على إشارتين فقط الخاصة بالملمع والملح. وإذا هذه الإشارتين الإضاءة تحتهم شغالة معناتها أن الغسالة بتطلب منكم النجدة. الإشارة الأولى اللي هي السهمين، هذه الخاصة بالملح الخاص بالغسالة. الملح هو اللي بيتخلص من الكلس وتقريبا بيصفي الأنابيب الموجودة في الغسالة. دائما مكانه في وسط الغسالة تحت هذا الغطاء، موجود في كل الغسالات مهما كانت شركاتها مختلفة. ودائما إشارة السهمين موجودة على الغطاء. زي ما انتم شايفين المكان فارغ تماما، يعني محتاج الملح. من ضمن الروتين اللي بعمله في تنظيف الغسالة إن أنا أنظف المصفاة الخاصة بالبقايا. هذه المصفاة في كل الغسالات بتنشال وتتفتح القطع كلها على حدة، وممكن نغسلها ونصفيها تحت الحوض بمنتهى البساطة. غالبا بيكون فيها بقايا من الأكل ورواسب دهنية. إذا غسالة الصحون عندكم رائحتها كريهة فاعرفوا إنه هذا المكان هو السبب. يعني أول 3 خطوات في تنظيف الغسالة إن احنا نصفي المصفاة، نعبي الملح، وأحيانا المراوح بيتبقى فيها بقايا صغيرة من الأكل داخل الفتحات الصغيرة. نجي على أول حاجة اللي هي الملح. بنحتاج القمع الخاص، هذا بيجي مع كل الغسالات. بعض الغسالات يكون مكتوب إنها بتحتاج كيلو من الملح، لكن هذا بيكون في أول مرة. بعد كده بنحتاج إن إحنا بس نعبيها لما نشوفها امتلت والإضاءة انطفت، يعني مش محتاج إن إحنا نعبيها مثلا كيلو كامل. هذه العبوة اللي أنا استخدمتها فيها تقريبا 2 كيلو وبتدوم معي وقت طويل. نعبي الملح، نحاول طبعا إنه ما يتساقطش وسط الغسالة، ونشوف الإضاءة انطفت، معناتها مهمة رقم 1 تمت بنجاح. نجي للمهمة الثانية. بالنسبة للملمع دائما مكانه بيكون في الفتحة الثانية جنب الصابون، وعليها الإشارة الخاصة بالملمع زي ما انتم شايفين. ونملي المكان الخاص بالملمع، وبنلاقي إن الإضاءة انطفت، معناتها مهمة رقم 2 تمت بنجاح. يتبقى معانا آخر خطوة في روتين العناية بالغسالة، وهو تنظيف الغسالة الذاتي. وهذا بيحتاج نوع من الصابون موجود في المحلات. بنفضي الغسالة تماما من الأواني، بنترك هذه العبوة مقلوبة في مكان الملاعق، ونشغل الغسالة على دورة سريعة، أو بعض الغسالات زي هذه فيها زر خاص بتنظيف الغسالة الذاتي. ونشغل الغسالة ونتركها تنظف نفسها براحتها وتاخذ وقتها. وهذا هو الروتين الخاص بعناية غسالة الصحون اللي بعمله مرة كل شهر أو شهر ونص. نيجي الآن لغسيل الصحون اليومي. بنحتاج الصابون الخاص بغسالات الصحون. في أنواع كثيرة حذكرها في نهاية الفيديو. وأهم شيء إن احنا نصفي الأواني من البقايا حق الأكل، علشان هذه البقايا هي اللي بتعمل روائح كريهة في الغسالة، وضروري نرتبهم في أماكنهم الخاصة وما نخليهمش متكدسات علشان كل شيء يتنظف. إذا اتبعتوا هذا الروتين مرة كل شهر، شهر ونص، غسالاتكم بتكون نظيفة، رائحتها جميلة، والأواني بتخرج منها دائما لامعة. نجي الآن للأشياء أو المنتجات الخاصة بغسالات الصحون. التصوير هذا من DDM، لكن المنتجات موجودة في كل المحلات. هذا هو أنواع الملح الموجودة والخاصة بالغسالة. هذه أشهر شركتين.
وهذا السائل الملمع، وبيدوم بصراحة هذه العبوة بتدوم معنا وقت طويل جدا. وهذه هي الصوابين الخاصة بالتنظيف الذاتي للغسالة. في أنواع كثيرة. النوع الأول اللي أنا استعملته في هذا الفيديو في شركتين، وهذا بيحتاج إن احنا نفضي الغسالة تماما ونشغلها وهي فاضية. أما النوع هذا الثاني فهي كبسولات ممكن نضيفها أثناء الغسيل العادي اليومي بدون ما نفضي الغسالة. هذه روائح خاصة بالغسالة ممكن نركبها فيها ونخليها داخل، وبتكون رائحتها دائما منعشة. نجي الآن للصابون الخاص بالأواني أو الغسيل اليومي. طبعا الشركات كثيرة والأنواع كثيرة، والأسعار تختلف من شركة إلى شركة. في أنواع الحجرية، وفي أنواع السائلة، وفي أنواع باودر، وفي أنواع يكون فيها مضاف ملمع داخلها، يعني نفسه بيكون فيه ملمع، أو روائح عطرية. يعني شراء الصابون يعتمد عليكم وعلى ذوقكم أنتم وعلى الميزانية. بالنسبة لي أنا هذه الشركة فينيش هي أفضل حاجة، وهذول النوعين أفضل أنواع جربتها. آخر شيء أنصحكم إنه لو حتشتروا غسالة جديدة ما تشتروش هذا النوع اللي يجي غطاء الصابون بينفتح للأعلى. هذا النوع سيء، لأنه إذا عبينا الأواني في الجهة المقابلة صحون كبيرة أو شيء ممكن تعمل حاجز على الغطاء وما ينفتحش، وتكون الصابونة أثناء الغسلة كاملة زي ما هي داخل العلبة، فأحسن ابتعدوا منه. وهكذا وصلنا لنهاية الفيديو، وأتمنى أن المعلومات اللي أضفتها لكم تكون مفيدة بالنسبة لكم واستفدتوا يعني منه. إذا حبيتوا ما تنسوش تعملوا لايك، تشاركوه مع أصدقائكم، اسعدوني بتعليقاتكم، وإذا معاكم أي نصايح يعني أو معلومات خاصة بغسالات الصحون ضيفوها في التعليقات. شكرا لكم وشكرا للمشاهدة.